عسلامة، اسمي سرجت. اليوم باش نعمل لكم فيديو جديد على اخر كتاب خليتوني نقرا فيه، اللي هو Encore une danse de Katherine Pancol. الكتاب فيه trois parties وعطيتو 3 stars في Goodreads. donc كما قلت لكم فيه trois parties ويحكي على bande d'amis، جماعة صحاب، ستة صحاب، اللي هما كلارا وخوها فيليب، صاحبها رافائيل، اغنيس ولوسيل وجوزيفين. voilà، ال partie الاولى نتاع الكتاب تحكي على l'histoire نتاع كل واحد فيهم، puisque هما توا كبار وكل شيء، وكل واحد عنده ال personnalité نتاعو bien distinguée على الاخر وكل شيء. donc نلقاو l'histoire نتاعهم كي كانوا صغار، شنو اللي صار اللي خلاهم معناها كل واحد يولي بال personnalité هذيك. surtout كي تقرا الكتاب تكتشفوا كل واحد عنده personnage distingué على الاخر. فما l'artiste، فما اللي هكا منظمة و bien organisée، فما اللي لاباس عليها وما عندهاش مشاعر. حسوا كل واحد فيهم كيفاش الطبيعة نتاعو et cetera. donc في ال partie الاولى نلقاو شنو اللي يخليهم يوليو هكاكا déjà. voilà، donc هذه حاجه. ثاني حاجه، partie ما نعرفش علاش حسيتها رزينه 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 d'une manière اللي بالحق j'ai abandonné الكتاب. déjà بديتو lecture commune مع السنده، سندا قلت لها ما عادش نجم، معناها vraiment رزين على الاخر. قالت لي انا بدي كيفك، donc on a abandonné الكتاب. وبعد حكيت مع صاحبتي كل شيء، قالت لي كملوا راهو بعد باش يحلى كل شيء. donc قلت voilà، نعطي chance نتاعو كل شيء ونكمل نقراه. كملت قريته. ال partie الثانية تحسنت شوي. donc dans quel sens باش نقول لكم، ما تخافوش، مانيش باش نحرق عليكم الكتاب. ال partie الثانية باش نحكي على السيدا. donc باش في هكا لمة متاع صحاب، خاطر هما مرة في الشهر ولا باش يعملوا هكا réunion البنات، صافي معناها صحابهم، صحاب هيكم البنات الكل. تجي كلارا معناها elle va annoncer que رافائيل عمل relation مع وحدة غاديك معروفة ودرا شنو، اللي عندها سيدا، واللي هو خايف لا يطلع عنده سيدا، خايف لا يعمل ال test، واللي هي زاد عملت مع relation درا شنو وخايفة لا يطلع عندها السيدا. du coup صحابها لوسي واغنيس يدخلوا بعضهم ويروحوا، معناها يدخلوا بعضهم مش normal. وبعد يرجعوا فلاش باك يوريو اللي اغنيس عملت relation مرة هكا من مرات مع رافائيل، ولوسي كيف كيف، الا جوزيفين لا. جوزيفين باش تطلع خانة رجلها مع فيليب اللي هو اخو كلارا. donc لهنا نلقاو trahison، واللي كيفاش نقولوا احنا الكذبة، معناها كذبة جبدت كذبة، كي جات هكا حاجة choquante الكل دخلوا بعضهم. ما نحكي لكمش، معناها بالحق مش normal. donc voilà، ال partie الثالثة مانيش باش نقولكم شنو يصير فيها، اما نخليكم تكتشفوا est-ce que كلارا باش تعرف بال trahison تاع صاحبها نتاع صاحبتها البنات ولا est-ce que عندهم السيدا ولا شنو باش يصير في الاخر. بالحق نخليكم تكتشفوا، خاطر فما هكا برشا des événements باش يصيروا كل شيء. donc voilà، الكتاب عطيتو 3 stars كما قلت لكم في Goodreads. ما ندمتش اللي قريته، اما كما قلت لكم من الاول رزين على الاخر. انا قريت لها بانكل كتاب Vue de l'extérieur وحبيته كل شيء، اما هذا ما عرفتش على حسيت رزين. عندي كتاب على الاخر J'étais là avant اسمه، ما نعرفش، نرتاح شوية ونعاود نقراه. sinon نحب نقرا كتب كاترين بانكول الكل، خاطر بالحق عندهم style de vie المزيان انك تقراه وتبدا عامل جو وتخرج برشا كيما قلت لكم des citations وبرشا فازت، معناها هكا تحس تحكي عليك ولا كيفاش. donc voilà، هذايا كان لي Encore une danse. تو قاعدة نقرا في كيما ريتو في les réseaux sociaux كل شيء، نقرا في Bloodline de سيدني شيلدون. قريت توا quatre chapitres و so far so good، عجبني. ب l'anglais الكتاب وما لقيتش difficulté فيها، معناها anglais facile على الاخر، surtout خاطر عندي برشا ما قريتش ب l'anglais، donc خفت لا نلقى هكا نتعب شوية باش نقراه، اما c'est bon، ça va. مازلت فاك les présentations تاع les personnages وكل شيء، اما عجبني لحد الان. كي نكملو نعمل لكم عليه review، وال lecture ان شاء الله جاية نتاعي باش تكون بالعربي، اللي هي زوربا اليوناني، اللي عندي depuis très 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 longtemps، معناها عنده قرن توا عندي ونحب نقراه. ان شاء الله قالت لي اسماء باش تقراها معايا كي تكمل كتابها. donc voilà، باش تكون lecture prochaine نتاعي. انتم قولوا لي فاش تقراو. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. راكم المرة الجاية، bye bye.